والله صحيح، اليوم ماتش كبير، الحمد لله، derby 8 بونتو، عندنا برشا نستناو فيه الدربي هذا. بصراحة الاولاد اليوم قمنا مردود باهي، surtout في l'attaque وفي ال défense، عزيمة من الاول دقيقه. ماك تعرف في الدربيات ما لازمك من الاول تاخذ بالك، وفي الدقائق الاخرى لازم تكون concentré باش تنجم تربح الماتش الكبير هذايا. ترجي خذا بزمام الامور في بداية الشوط الثاني، لكن الجمهور رجع. صحيح، الترجي اليوم عملوا اللي عليهم. نحن كنا concentrés اكثر، surtout على الكوره، كيفاش نلعبوا في l'attaque، كيفاش نلعبوا في ال défense. نحن عزيمتنا كانت اقوى مع جمهورنا، اليوم دز معنا على الاخر، نقدم له تحيه. برافو عليهم، برافو علينا، نحن ساقينا على القاعه، مازال العام طويل، مازال ما تلعب شيء. ان شاء الله في البلاي اوف نزيدوا نحسنوا رواحنا اكثر، وان شاء الله جاي خير. كبير اليوم للنادي الافريقي. مبروك علينا قبل كل شيء، مبروك على جمهور النادي الافريقي الكل. ماتش ما كانش صعيب، محضرينه كما يلزم، ما عملنا شيء، مازال جاي خير، نزيدوا نخدموا على رواحنا وان شاء الله جاي خير. اكيد معناها راك تشوف في صالتنا قدام جمهورنا ما نخسروش معناها، وان شاء الله الجاي مازالوا باش يجيو ومازالوا باش يساندونا، وان شاء الله ربي معانا.